Dear secondary stage students, welcome to our new program You Ask We Answer. أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا بكم في برنامجنا اسال نجاوب. In this program, we will discuss about the main points that we have this year. إن شاء الله في خلال هذا البرنامج هنتناقش مع بعض وأهم النقاط الموجودة في منهجنا هذا العام. From today till the exam day إن شاء الله، من النهارده لحد يوم الامتحان we will be together to answer all your questions علشان نجاوب على كل أسئلتكم in every unit. إن شاء الله. Every session we have 2 units. Today we will start with Unit 1 and Unit 2. النهارده هنبدأ مع بعض الوحدة الأولى والوحدة الثانية. We will discuss the main points of grammar and also the main points of vocabulary. Let's start. نبدأ مع بعض مع اليونت الأول. Question number 1 بيقول he space play football in the street. It was his habit. طبعا لما نقرأ السؤال ده بنلاحظ ان هو بيعبر عن ايه؟ It expresses a past habit. بيعبر عن عادة كانت بتحصل في الماضي. لكن لازم نبص كويس جدا على الفورم بتاع الجملة بتاعتنا. He space play. طبعا فاكرين من حصة الشرح بتاعتنا ان احنا قلنا عندنا main expression to express past habit اللي هو used to plus الانفينيتيف. برافو علينا. يبقى إجابة السؤال الأول بتاعتنا هتبقى used to. He used to play football. هو كان معتاد على إنه يلعب كرة في الشارع. It was his habit. دي كانت عادة عنده في الماضي لكن انتهت. Question number 2 بيقول he space played football in the street. It was his habit. لما نيجي نبص على السؤال ده هنلاقيه ان هو بيأدي نفس المعنى بتاع الكويشن اللي فات بالظبط. طب ايه الفرق يا مستر؟ الفرق عندي هنا في شكل الفيرب نفسه. في كويشن نمبر 1 كان الفيرب عندي في الانفينيتيف فورم play، لكن هنا في نمبر 2 played في الباست. اذا كويشن نمبر 1 كويشن نمبر 2 they give the same meaning، بيدوا نفس المعنى، لكن الفرق في الاختيار، الفرق في التركيبه بتاعتي. طبعا هتكون هنا اجابتي برافو عليكم. انا سامع الطلبه بتقول usually played علشان هنا usually بلس second verb وعندي دليل بيدل على الماضي it was his habit بتساوي نفس معنى الجمله الاولى بالظبط. برافو علينا. he usually played football in the street. it was his habit. Question number 3 بيقول space midnight I returned home. قبل منتصف الليل هكون رجعت البيت. وعندي some time expressions after at on by. لو كنا فاكرين في حصة الشرح بتاعتنا تناولنا الجزئية دي وقلنا لما يكون عندنا by and followed by a past time، كلمة by متبوعة بوقت أو بفترة زمنية بتدل على الماضي، بعدها على طول السنتنس بتاعتي بتكون in past perfect. برافو علينا. تبقى إجابتنا على طول by midnight I had returned home. Question number 4 I had no sooner eaten a sandwich space I went out. تمام. برضه النقطة دي من النقاط المهمة جدا. قلنا عندنا الكومباوند اكسبريشنز التعبيرات المركبة زي no sooner، طبعا وفرقنا قلنا عندنا no sooner than، hardly when، scarcely when، rarely when، barely when. لازم نلاحظ وناخد بالنا جدا من الكومباوند اكسبريشنز دي. على طول هتكون اجابتنا I had no sooner eaten a sandwich. برافو. انا سامع حد بيقول الاختيار يا مستر نمبر بي هيكون than. no sooner than. برافو علينا. جميل جدا. no sooner than. Question number 5 Ahmed was so angry because Aya space his tablet. أحمد كان متضايق وكان غضبان لأن آية عملت إيه في التابلت بتاعه؟ عندي some choices. هل يا ترى has broken ولا was broken ولا have broken ولا have been broken؟ برافو. أنا سامع حد بيقول لي أكيد يا مستر الريزون بيكون before the result، أكيد السبب بيكون قبل النتيجة. وهنا عندي في الجملة بتاعتي النتيجة بتاعتي عندي في الباست سيمبل، يبقى أكيد الريزون بتاعي يا مستر هيكون في الباست بيرفكت. برافو علينا. إجابة صحيحة جدا اللي هي had broken.
طب يا ترى ليه ما اخترناش الاجابه نمبر دي؟ ما هي برضه في الباست بيرفكت. برافو عليك، انا سامعك وانت بتقول ان دي يا مستر ده الباسيف فويس بتاع الباست بيرفكت، لكن هنا الجمله بتاعتي اكتف. آية have broken his tablet، لكن لو كان الجمله بتبدا ب his tablet كنت قلت has tablet had been broken. برافو علينا، تمام. Then let's go to question number 6. The book space by a famous writer. جميل السؤال ده. بيقول لي هذا الكتاب كتب بواسطة كاتب مشهور. من معنى الجملة أنا واخد بالي إن الجملة دي باسيف ولا أكتف؟ برافو علينا، أنا سامع حد بيقول لي هي باسيف يا مستر. طب تعالى نبص على التشويسز بتاعتنا. Number A wrote. Number B was writing. Number C had written. But number D was written. أنا سامع حد على طول بيختار بيقول لي يا مستر هتبقى نمبر دي اللي هي was written، علشان دي التركيبة الوحيدة الموجودة عندي في الباسيف فويس. برافو علينا، was written. هذا الكتاب كتب بواسطة كاتب مشهور. Let's go to question number 7. السؤال ده مهم جدا في الأنريل باست. He would rather he space a car now. He would rather he space a car now. جميل قوي السؤال ده. بص على التشويس بتاعتنا هنلاقي choice number A haven't. choice number B had. لكن C had. number D have. نفتكر مع بعض اتكلمنا عن الانريل باست، قلنا ان احنا عندنا 4 expressions بيعبروا عن الايماجينري سيتويشن، المواقف التخيليه in present. الفور expressions دول كانوا ايه؟ برافو علينا. I'd rather, I wish, if only, and it's time. الاربع تعبيرات دول يجي بعدهم second subject فاعلتين عشان ابدا جمله، وبختار بعدها على طول الباست سيمبل لو كان الموقف بتاعي بيعبر عن present، او في عندي كلمه او تعبير بيعبر عن البريزنت، او حتى لو ما فيش اي تعبير زماني. لكن كنا بنختار الباست بيرفكت لو في عندي في الجمله any past expression. عشان كده الجمله نمبر 7 برافو، انا سامع حد بيقول الاجابه هتبقى نمبر بي had. برافو علينا. he would rather he had a car now. طب يا ترى لو غيرنا كلمه now وخليناها yesterday or last week or last year any past expression، تعبير من تعبيرات الماضي، هل هتفضل نفس الإجابة؟ أكيد هتتغير. برافو علينا. عشان كده let's go to question number 8. بيقول إيه question number 8؟ He would rather he a car last week. الأسبوع الماضي، ده تعبير عن الماضي. نفس التركيبة بس أنا غيرنا الكلمة الدالة بتاعتنا، غيرنا التايم اكسبريشن. برافو عليك. على طول حد جاوبني وقال لي يا مستر هتبقى الاختيار نمبر سي اللي هو had. جميل جدا. تعالوا مع بعض نروح لكويشن نمبر 9، برضو عن العادة بتاعت الماضي used to plus الانفينيتيف. لكن هنا في تريك عايزك to pay attention، تركز معانا بقى في التريك اللي جاي ده. بيقول ايه؟ he used to be fat، وكان من معتاد ان يكون سمين ممتلئ الجسم. but now he space، لكن هو ايه دلوقتي؟ تمام، جميل قوي السؤال ده. انا هنا عايز انفي العاده اللي كان هو موجود عليها في الماضي، بس انا عايز اتكلم عن الوقت الحالي، عن المضارع، عن البريزنت. هل يا ترى هنفي ب doesn't ولا هنفي ب isn't ولا ب no longer ولا ب can؟ برافو عليك. انا سامع حد بيقول لي يا مستر هنا used to كان followed by verb to be، وverb to be لما نيجي ننفيه يا مستر في البريزنت بيكون am not or as not or are not، وهنا عندنا هي تبقى اجابتنا على طول he used to be fat but now he isn't. برافو علينا، he isn't. طب يا ترى لو غيرنا verb to be ومبقاش he used to be، بقى used to eat or used to go or used to sleep او اي verb غير verb to be، هل لما اجي انفي في المضارع برضه هقول isn't ولا هقول حاجه تاني؟ Let's go to question number 10 ونشوف الفرق بينهم عامل ازاي. question number 10 بيقول ايه؟ He used to play football in the street. هو كان معتاد انه يلعب كوره في الشارع. But now، لكن دلوقتي بيعمل ايه؟ العادة دي كانت في الماضي in the past، but now he doesn't play
هو دلوقتي ما بقاش بيلعب كوره في الشارع. برافو عليك، انا سمعتك من قبل ما اقول التشويسز بتاعتي. قال لي يا مستر هنا ده فيرب عادي مش فيرب تو بي، يعني لما هاجي انفيه هقول مع الهي doesn't. برافو علينا، جميل جدا جدا جدا، برافو. تعالى let's go to question number 11. He's so happy when I visited him. ونركز جدا جدا في التراك ده. طبعا الطالب على طول اول ما بيفكر بيقول يا مستر انا هنا عندنا when. The time expression can link between two sentences. ممكن يربط ما بين جملتين. An action that was continuing in the past and another action interrupted it. حدث كان مستمر في الماضي وقطعه حدث بسيط. ولكن لما نيجي نبص على الفيرب بتاعنا ده هنلاقي ان هو الفيرب سيم. والفيرب سيم ده one of the stative verbs، واحد من الافعال التقريريه. ايه هم يا مستر الستيتيف فيربس دول؟ دول مجموعه الافعال that I cannot use، ما اقدرش استخدمهم in continuous tenses، ما بنقدرش نستخدمهم في الازمنه المستمره. منهم verb seem. تعال نشوف الجمله بتقول he space so happy when I visited him. لو كان فعل عادي كنت قلت was والverb plus ing، لكن هنا verb seem ده verb stative verb so it must be in past simple. هقول he seemed so happy، كان يبدو عليه أنه سعيدا جدا when I visited him. ناخد بالنا من التراك بتاع الستيتيف فيربس إن إحنا مش بنستخدمهم في الأزمنة المستمرة إلا بمعاني مختلفة. Let's go to question number 12. برافو علينا، دي كانت seemed. question بيقول while mom was making the dinner. أثناء ما كانت ماما بتحضر العشاء I my homework. برافو علينا، ده parallel actions، دول حدثين متوازيين. Two actions were continuing at the same time in the past. حدثين كانوا مستمرين مع بعض في وقت واحد في الماضي and no one of them interrupted the other. مفيش ولا واحد فيهم قطع التاني. So the two actions must be in past continuous. الحدثين لازم يكونوا الاثنين في نفس الزمن في الباست continuous. عندي choices بتقول was doing was making were doing and do. اجي الاحظ السؤال الجميل ده اللي فيه تريك ده. انا عندي choice number A وتشويس number B الاثنين ينفعوا، بس انا هنا عندي مع homework انا عندي collocation مشهور، وقلنا مليون مره لازم نركز على الكولوكيشن. حاجات مهمه جدا عندنا في كل يونت. كل يونت بيكون عندنا جروب اوف كولوكيشنز، مجموعه من المتلازمات اللفظيه بتاعتنا. طبعا عندي كلمه homework بيجي مع الفيرب do، ما ينفعش هنا اخد make، عشان كده هتكون اجابتي was doing my homework. برافو علينا، برافو علينا، جميل جدا. Let's go to question number 13. سؤال شبهه جدا، بس تعالى نبص على الجمله عامله ازاي. بيقولوا while the housework space that came. اثناء ما كان العمل المنزلي ما كان يفعل ولا يفعل؟ ناخد بالنا يا مستر من الاكتف والباسيف. تمام، while the housework space that came. برافو، انا سامع حد بيجاوب على طول من غير ما نقول التشويسز وبيقول لي يا مستر هتكون الاجابه نمبر سي while the housework was being done، لان الجمله دي باسيف في الباست كونتينوس. برافو برافو برافو، جميل جدا، جاهزين ان شاء الله للامتحان. Let's go to question number 14. نفس الجمله اللي فاتت، ولكن عايزك تركز الجمله دي اكتف ولا باسيف. while mom was making the dinner. اثناء ما كانت ماما بتجهز للعشاء. دي جمله سابقه بس مع اختلاف التكوين بتاعها. اثناء ما كانت ماما بتجهز للعشاء dad space. هنا ده another usage of past continuous، استخدام تاني للماضي المستمر. a continuing action زمن مستمر which was interrupted اللي تم قطعه بايه بقى؟ by a simple action بحدث بسيط. علشان كده الاجابه بتاعتي دي must be لازم تكون في الباست simple. برافو عليك، انا سامع وانت بتقول while mom was making the dinner dad came. جميل جدا، برافو علينا. question number 15. everyone space coming to the party. everyone تعبير مهم جدا من تعبيراتنا.
اللي لازم تكون you must be aware of it. لازم تكون واعي وعارف كويس جدا ان احنا عندنا everyone, everybody, someone, somebody, no one, nobody, anyone, anybody. ال8 pronouns دول I deal with them as singular. بتعامل معاهم كأنهم مفرد. But if I want to use a pronoun, لو عايز استخدم بقى ضمير to replace them علشان يحلوا محلهم، بستخدم الضمير جمع بيكون زي. لكن هنا عايز في الجملة بتاعتي الفيرب نفسه، بيقول لي everyone space coming to the party. كل واحد جايين إن شاء الله على الحفلة. هل يا ترى هنا everyone هقول are ولا أقول have ولا is or does؟ برافو عليك، أنا سامع بتقول everyone is coming to the party. هنا عندي singular verb فعل مفرد، ما انساش وأعيد تاني everyone, everybody, someone, somebody, no one, nobody, anyone, anybody, followed by singular verb. Yes. Let's go to question number 16. Before he had his lunch. Before he had his lunch. He space a shower. قبل ما يتناول الغداء بتاعه هو كان خد دش، خد شاور. يا ترى هنا هتبقى اجابتي ايه؟ نفتكر مع بعض كده. التايم اكسبريشنز بتاعت الباست بيرفكت كان عندي before by the time، كان بيجي بعدهم على طول السكند اكشن اللي هو الباست سيمبل، وبعدين الفيرست اكشن اللي بيكون باست بيرفكت. برافو علينا. انا سامع حد بيقول يا مستر هيكون choice number 1 had. يبقى before he had his lunch he had a shower. ممتاز. Excellent. Let's go to question number 17. The same sentence. نفس الجملة بتاعتنا، بس نلاحظ الاختلاف البسيط اللي موجود في الجملة دي عن الجملة اللي قبلها. هنا ما فيش عندي subject بعد before. بيقول لي before space his lunch he had a shower. وكان ممكن نقول he had a shower. قلنا في حصة الشرح بتاعتنا إن الباست simple can replace the past perfect, but the past perfect cannot replace the past simple. الماضي البسيط ممكن ان هو يحل محل الماضي التام، لكن الماضي التام ما ينفعش ان انا استخدمه مكان الماضي البسيط. طيب يا مستر هنا في الجملة بتاعتي بيقول before وسبيس، ما فيش عندي subject بعد التايم اكسبريشن بتاعي before. قلنا ان before وafter ما فيش بعدهم subject. I must use what؟ لازم استخدم ايه؟ برافو علينا. I use the gerund or a noun. هنا على طول هتكون اجابتي. برافو. انا سامع حد بيقول before having his lunch he had a shower. تبقى الاجابه بتاعتنا نمبر دي having a shower. ممتاز. excellent. question number 18. نركز في الجمله دي، جميله جدا. نفس الجمله مع اختلاف بسيط جدا فيها. space had his lunch he went out. space had his lunch he went out. ما عنديش subject وما عنديش add in verb. يا مستر ما هو عندي had، بس had هنا في this example ده المين verb بتاع الجملة بتاعتي. جميل جدا. هل يا ترى هستخدم after ولا استخدم before ولا استخدم haven't ولا استخدم when؟ انا سامع حد بيقول لي يا مستر احنا في حصة الشرح قلنا ان after before if I don't have a subject after them I use a gerund or a noun. But we have another time expression عندها تعبير تاني اللي هو haven't. It's followed by past participle يتبع بالتصريف الثالث للفعل. برافو علينا. يبقى أقول haven't had his lunch he went out. بعد تناوله للغداء بتاعه هو خرج. جميل جدا. haven't past participle والجملة الثانية بتكون past simple. برافو علينا. تعالوا نروح بعدها على question number 19. Space I started my job. I've met important people all over the world. نقط. بدأت شغلتي، بدأت وظيفتي، قابلت ناس مهمة جدا من كل أنحاء العالم. وعندي هنا choices بتقول for, until, since, when.
قبل ما تتسرع في الإجابة لازم لازم تنتبه. You must pay attention and take care about the sentence and about the tense in each sentence. لازم نركز مع بعض ونلاحظ عن زمن الجملة. الأولى هنا past simple والتانية present perfect. برافو عليك. أنا سامع حد بيقول يا مستر كان في قاعدة مهمة خدناها في الحصة بتقول since if followed by past simple and then present perfect. Since I started my job منذ أن بدأت وظيفتي قابلت ناس مهمة كتيرة جدا من كل أنحاء العالم. يبقى هنا عندنا since بعدها past simple وبعدين present perfect. برافو علينا. Let's go to question number 20. My mother looks tired. She space all day. جميل جدا المثال ده. بيقول ماما يبدو عليها انها متعبة. First sentence is in present simple. She space all day. عندي أثر حدث أثر ونتيجة سبب ونتيجة. هنا عندي first sentence in present simple والsecond sentence must be in what؟ لازم تكون فين؟ لو أنا عندي number one in present so the second must be also in present. But in present what? In present perfect. يبقى الجملة بتقول my mother looks tired. ماما يبدو عليها انها متعبة. She has been working all day. على ما يبدو انها كانت شغالة طول النهار طول اليوم كله. هنا عندي present perfect continuous. لكن بقية التشويسز was working ما تنفعش خالص عندنا. had worked ما اقدرش اختارها الا لو كانت عندي first sentence كانت بتقول my mother looked. لو كان الاولى past simple كنت اخترت يا اما سي يا اما دي. لكن present مع present على طول. looks هاخد معاها هناك has been working. Let's go to question number 21. ندخل بقى على المين vocabulary والمين expressions بتاعت unit 1 and unit 2. Question number 1. They graduated space medicine space Cairo University. هم اتخرجوا في مجال الطب من كلية الطب من جامعة القاهرة. هنا عندي two choices في الجملة وعندي verb graduate. لازم ناخد بالنا من verb graduate. It can be a verb graduate and can be a noun and pronounced like graduate. كلمة graduate لو verb بنطقها graduate لو noun بنطقها graduate. هنا بيقول لي they graduated space medicine. وقلنا ان كلمة graduate لما يكون بتعبر عن التخصص والمجال مع الفيرب بيجي معاه حرف جر. يكون بيعبر مع الجامعة بيكون معاه حرف جر. يا ترى التشويس بتاعتنا تبقى ايه؟ of مع them from مع n ولا n مع from ولا of مع from؟ انا سامع حد بيقول يا مستر لما بنكون بيتكلم مع المجال we choose the preposition n يبقى تبقى in medicine. تمام. طب ومع اليونيفرسيتي we choose the preposition from يبقى هتبقى the correct answer would be number C. They graduated in medicine from Cairo University. جميل جدا. طب تعالى let's compare this question with the next one. عايزك تقارن بين السؤال ده والسؤال اللي بعده. Question 22. They are graduates. هنا جاي noun. They are graduates. هم خريجين كايرو يونيفرسيتي من جامعة القاهرة. هنا البروبوزيشن بتاعي هيختلف لأن كلمة graduate هنا أنا استخدمتها كناون مش كفيرب. يا ترى هتبقى from ولا of ولا in ولا to؟ برافو عليك. أنا سامع حد مذاكر ومستعد للامتحان بيقول يا مستر لما تبقى noun I use the preposition of. They are graduates of Cairo University. تمام. تعالوا نروح مع بعض للسؤال اللي بعده. Question number 23. Egypt restored its space, its role in the area. مصر تستعيد مكانتها الريادية في المنطقة. وهنا عندي some choices. Pioneer, pioneering, pioneered, pioneers. أنا سامع حد بيقول برافو جدا. قال يا مستر نمبر 8 ده ناون مش هينفع. أنا هنا يا مستر في السبيس عندي بعد السبيس عندي ناون.
So I need an adjective. أنا هنا محتاج صفة. يبقى أنا هنا على طول Egypt restored its pioneering role. مصر استعادت دورها الريادي والقيادي في المنطقة. تمام جدا. تبقى الإجابة بتاعتنا نمبر بي pioneering role. تمام. Question 24. The teacher made علي space the board. الله جميل المثال. المدرس خلى علي، هل هنقول clean ولا to clean ولا cleaned ولا cleans؟ وناخد بالنا جدا من verb make. ناخد بالنا ان verb make in active voice في صيغة المبني المعلوم. After it I have an object. عندي مفعول object. بعد الobject بيكون عندي ايه؟ يا اما verb في infinitive without to، يا اما adjective. يا infinitive without to، يا اما عندي الادجكتيف. طب هنا في المثال بتاعي بيقول ايه؟ The teacher made علي. المدرس خلى علي. برافو. انا سامع حد بيقول لي يا مستر هاخد الانفينيتيف without to، هتبقى اجابتنا على طول clean. The teacher made علي clean the board. ده في الاكتيف فويس. طيب compare this example with the next one. عايزك تقارن المثال ده مع المثال اللي بعده، علشان المثال اللي جاي هيكون passive voice. تمام. تعال نشوف بيقول ايه. question number 25. علي was made space the board. علي جعل، المستر خلاه يمسح البورد. طيب هل هنا هقول clean زي ما قلنا في المثال اللي فات ولا هقول اجابه تانية؟ قال لي يا مستر انت قلت لنا ان في الاكتف verb make بيجي بعده object وبعد الاوبجكت infinitive without to or an adjective. بعدين passive voice في المبني للمجهول عندي تركيبه مختلفه. بيكون عندي الاوبجكت بعدها verb to be بعدين past participle and then followed by to plus infinitive. عشان كده السؤال بتاعنا ده هيكون علي was made. انا سامع حد بيجاوب بيقول يا مستر الاجابه هتكون علي was made to clean the board. علي هيكون was made to clean the board. جاي ان هو ينظف البورد. جميل جدا. Let's go to question number 26. He earns 500 pounds. He earns 500 pounds space months. هل هتبقى number A اللي A or every or per month or all answers؟ برافو. أنا سامع حد بيقول يا مستر كل الإجابات تنفع يا مستر. I can say أنا ممكن أقول every month per month a month معناها كل شهر. علي بيكسب 500 جنيه كل شهر. a month every month per month. تبقى الإجابة الصحيحة بتاعتنا the correct answer would be all answers. Let's go to question number 27. This question made me very. السؤال ده خلاني أنا هنا عايز adjective. أنا سامع حد بيقول يا مستر ده make. عايز هنا adjective. طب جميل جدا. Let's read the choices. تعالوا نقرأ مع بعض الاختيارات بتاعتنا. Choice number 1 confused. Choice number 2 confused. Choice number 3 confusion. Choice number D confusion. يا ترى عندي هنا two adjectives. هل يا ترى هاخد confused number B or confusing number C؟ برافو عليك. أنا سامع حد بيجاوب يقول لي يا مستر this question made me very confused. هذا السؤال خلاني أنا متحير جدا، حيران في إجابته. يبقى very confused. ولكن لو قلنا confusing طبعا تبقى المعنى بتاعي اختلف. يبقى إجابتنا الصحيحة this question made me very confused. خلاني متحير. هنا confused كانت في as an adjective. لكن بص المثال ده this question هذا السؤال space me much. السؤال ده حيرني كتير. عندي choices confused وناخد بالنا ان انا ما عنديش time expression في السؤال. يعني ممكن يكون في البريزنت او في البريزنت بيرفكت او في الباست. طب ازاي اختار يا مستر؟ I must read the four choices well. لازم اقرا الاربع اختيارات كويس جدا
وحدد مين فيهم هتكون الإجابة الصحيحة. نمبر 1 بيقول confuse. ما تنفعش يا مستر. طب ليه؟ قال لي عشان confuse is an infinitive، وهنا question يا مستر ده singular عايز s، يبقى ما ينفعش confuse. طب نمبر B confused، برافو ممكن تنفع في الباست. طب C ما تنفعش خالص، ده confusion confusing. نمبر دي confusion ده noun ما ينفعش عندنا، يبقى الإجابة الصحيحة بتاعتنا هتكون نمبر B. بس هنا confused جاي verb، لكن في المثال اللي قبله كنا استخدمناها as an adjective. This question confused me much. هذا السؤال حيرني وأربكني كثيرا. Let's go to question number 29. Traveling space has a lot of benefits. السفر للخارج له فوائد كثيرة. Let's read the four choices ونركز مع بعض كويس جدا في الأسئلة اللي زي دي. دايما الكلمات اللي بتكون متشابهة مع بعضها ده موضوع سؤال دايما في أسئلتنا، علشان بيشوف الطالب فاهم فعلا وعارف الفرق بين الكلمات والسبيلنج بتاعه كويس، ولا هو بيعمل خلط ما بين الكلمات المتقاربة في السبيلنج بتاعه. Choice number 1 aboard. Choice number 2 aboard. Number C abroad. Number D abroad. هي مستر ده التشويسز كلها زي بعضها، بس كل واحدة فيهم يا شباب ليها معنى مختلف تماما عن التانية. يا ترى في الجملة بتاعتنا دي which one is the correct answer؟ مين فيهم الإجابة الصحيحة؟ قال يا مستر لازم أترجم الجملة بتاعتي must translate it and know it. قال traveling abroad السفر للخارج has a lot of benefits له الكثير من الفوائد. تبقى برافو علينا إجابتنا على طول هتكون number C traveling abroad has a lot of benefits. جميل جدا. تمام. لازم نركز في الكلمات المتشابهة لأنها موضع سؤال في أسئلة الامتحان بتاعنا. Let's go to question number 30. My uncle works as space in the Egyptian embassy in China. عمي بيشتغل ايه في السفارة المصرية في الصين؟ هل يا ترى دبلومات ولا politician ولا policy ولا political؟ نلاقي ان الاربع كلمات قريبين جدا من بعض في المعنى وفي السياق بتاعهم. الاولى دبلوماسي، الثانيه رجل من رجال السياسه. ونقف قبل ما نكمل على طول، انا سامع حد بيقول لي يا مستر we differentiate between both words. احنا فرقنا قبل كده ما بين الكلمتين دول وقلنا ان الدبلومات ده بيشتغل بيمثل الدوله في دولة خارجية، لكن البوليتيشن ده راجل سياسة بيشتغل في مجال السياسة داخل الدولة نفسها. على طول تكون إجابة question number 30 My uncle works as a diplomat in the Egyptian embassy in China. عمي بيشتغل رجل دبلوماسي أحد أعضاء البعثة الدبلوماسية يعني في السفارة المصرية في الصين. جميل جدا. برافو علينا. Let's go to question 31. You are supposed not to space much noise. انت من المفترض عليك ان انت ما تعملش ضوضاء عالية. نرجع تاني نأكد مرة واثنين وثلاثة على الكولوكيشنز والاكسبريشنز الموجودة في كل يونت. دي طبعا بتثري اللغة وبتشوف الطالب بتاعنا هو فاهم لغة، فاهم كولوكيشنز، فاهم اكسبريشنز، بيعرف يستخدمها، ولا يا ترى حافظ بس المين فوكابلري بتاع كل يونت. برافو عليك. قبل ما اكمل السؤال انا سامع حد بيقول لي يا مستر كلمه نويز مع كولوكيشن verb make noise. So you are supposed not to make much noise. انت من المفترض عليك ان انت ما تعملش ضوضاء كتير زي دي كده. Let's go to question number 32. He space because he found a better job with a higher salary. هو عمل ايه في شغلانته؟ لان هو لقى وظيفة جديدة بمرتب اعلى. جميل جدا السؤال ده. هل يا ترى تبقى experienced مر بتجربة وخبرة، ولا تبقى made ملهاش معنى هنا كده في الجملة عايزة تكملة، ولا retired تقاعد على المعاش،
ولا resigned استقال بسبب علشان يشوف وظيفة تانية. برافو عليك. أنا سامع حد بيقول لي يا مستر الفرق بين ريتاير وريزاين إن ريتاير يتقاعد عشان بلغ سن المعاش أو لا قدر الله عنده إصابة خطيرة خليته يتقاعد عن العمل، لكن ريزاين بيسيب الوظيفة علشان he will go to another job، هيروح وظيفة جديدة. وهنا في جملتنا بيقول he resigned، هو استقال من وظيفته because he found a better job، هو وجد وظيفة أفضل with a higher salary، بمرتب أعلى. جميل جدا. ناخد بالنا من الفرق بين الكلمات. question number 33 بنقول فيه my last short story was made space a film. ونقف ننبه يا جميع الطلاب، طلاب المرحلة الثانوية الصف الثالث الثانوي، preposition، الفريزل verbs، الفريزل verbs العبارات الفعلية يا مستر. عندي a lot of verbs، مجموعة كبيرة جدا من الأفعال عندنا في المنهج بتاعنا، بيكون مع كل verb فيهم مجموعة من حروف الجر بتختلف فيها المعنى. like this example، زي المثال بتاعنا ده. هنا عندي كلمة make space a film. هل يا ترى هتبقى made of ولا made into ولا made such as ولا made onto؟ أنا سامع حد بيقول لي يا مستر احنا خدنا قبل كده يا مستر made in. بقول مثلا this watch is made in China، الساعة دي مثلا مصنوعة في الصين. this watch is made in Japan، الساعة دي مصنوعة في اليابان. يبقى أنا عندي make in أو made in ده مصنوع فيه، يجي معاها الدولة أو يجي معاها سنة. أقول it was made in 2010، اتصنعت سنة 2010. تمام. يبقى عندي made in تيجي مع السنة أو الدولة. في عندي make from وعندي make of اللي هي مصنوع من. في فرق من make of و make from. مع make of بقول مثلا this table، هذه المنضدة is made of wood، مصنوعة من الخشب. ليه قلنا of ما قلناش from؟ قال لي يا مستر عشان الماتيريال بتاعتها ما اتغيرتش. إذا لما بستخدم preposition of لو الماتيريال بتاعتي فضلت زي ما هي بعد عملية الصناعة بقول this table is made of wood. طيب لو أنا عندي المادة الخام بتاعتي اتغيرت بقول مثلا the glass of the screen، مثلا الزجاج بتاع الشاشة بتاعتي screen is made from، مصنوع من شباك مثلا مصنوع من نوع من الرمل اسمه الرمل الزجاجي. هقول is made from sand، made from لأن الزجاج ما بشوفش فيه المادة الخام بتاعته، ما بشوفش فيه الرملة بتاعته، فقلت made from. إذا أنا كده عندي الفريزال فيربس ناخد بالنا منها جدا جدا جدا. السؤال ده هنا عندي في made of وعندي made from، عندي made in، عندي made into. made into بقى يتحول إلى أو يحول إلى عشان المبني المجهول. تمام. في عندي made by مصنوع بواسطة. إذا في الجملة دي my last short story was made into a film، آخر قصة قصيرة ليا اتحولت إلى فيلم. سامع الإجابة الصحيحة، برافو عليك. made into، برافو علينا. تمام. ندخل في question number 34. The sun is at space strongest at midday. الشمس كانت في عز قوتها at midday. هل يا ترى التشويس بتاعي يكون it's ولا it's ولا it ولا it is؟ ايه يا مستر ده التشويس شبه بعض جدا بس اكيد في فرق. تعالوا نشوف الفرق ما بين choice number 1 and choice number B. number 1 it's، في هنا عندي apostrophe it's اللي هي it is، اذا number A بتساوي number D. لكن number B it's ده طبعا البوسيسيف adjective، صفة ملكية، وده الإجابة بتاعتي. برافو علينا. أنا سامع حد بيقول هي دي يا مستر الإجابة the sun is at its strongest، هتبقى number B. أنا هنا عايز possessive adjective، صفة ملكية، علشان ما تنفعش عندي number A ده it is يا مستر. تمام جدا. Let's go to question number 35. The activities we space at school refresh us. الأنشطة اللي احنا بنقوم بيها وبنعملها في المدرسة بتنشطنا كده وبتنعشنا. هنا عندي choices do or make or lack or widen. جميل. رجعنا تاني برضو ننبه على الكولوكيشن. هنا طبعا unit 1 و unit 2
كان فيهم كولوكيشن مهم جدا مع ميك ومع دو. طبعا هقول سامع حد بيقول يا مستر اكتيفيتي بيجي معاها الكولوكيشن بتاعها do collocation. برافو علينا. تبقى sorry the activities we do at school refresh us. تمام. Let's go to question number 36. Sally as well as her brothers. نركز pay attention at this example. Sally as well as her brothers space spend the next weekend out. هل يا ترى الفيرب بتاعي هيكون are ولا يكون have ولا هيكون as ولا يكون has؟ يا مستر سالي وبراذرز بلورال يا مستر. ما نستعجلش، نقرأ كويس جدا الجمل وناخد بالنا ان احنا عندنا 3 expressions. These are conjunctions of Adam. روابط بنستخدمها لربط جملتين او لربط فاعلين او لربط مفعولين. As well as, besides, and in addition to. الثلاث تعبيرات دول these 3 expressions لما باجي استخدمهم علشان to link between 2 subjects بربط ما بين فاعلين. The verb must match with. الفعل بتاعي لازم يتناسب. The verb must agree with. لازم الفعل بتاعي يناسب ايه؟ يناسب الفيرست subject الفاعل الأول. نركز تاني نقول as well as, in addition to, besides. When I use them to link between 2 subjects عشان أربط ما بين فاعلين the verb must match, must agree with the first subject. لازم يتناسب مع الفاعل الأول. علشان كده هتكون إجابتنا النموذجية the correct answer will be what؟ هل هتبقى are ولا تبقى have ولا تبقى as ولا تبقى has؟ قال يا مستر أنا عندي في السنجلر هنا verbs يا إما as يا إما has. طب ما تيجي نبص على الجملة تاني. قال لي سالي as well as her brothers space spend them. ده present continuous يا مستر وبيعبر عن future كمان arrangements for the future. ينفع as ولا ينفع has؟ قال يا مستر طبعا تبقى as. يبقى هنا as علشان to match with, to agree with the first subject. تتناسب تتماشى مع الفاعل الأول. ما ننساش النقطة دي. تمام جدا. طيب برافو علينا. Sally as well as her brothers is spending next weekend out. تمام جدا. طب قبل ما ننتقل لquestion number 37 عايز برضو أربط نقطة هناخدها بعدين إن شاء الله في اليونتس الجاية. احنا قلنا إن as well as, in addition to, besides, when we use to link between 2 subjects the verb must agree with first subjects. لكن عندي روابط تانية زي either or ممكن ننطقها either or, neither nor اللي احنا ممكن ننطقها neither nor. if I use them to link between 2 subjects لو استخدمتهم علشان يربطوا فاعلين the verb must match with, the verb must agree with the second subject. الفعل بيتماشى مع ولازم يجي يناسب الفاعل الثاني. يبقى ناخد بالنا بين الروابط والتعبيرات المركبة اللي زي دي. جميل جدا. Let's go to question number 37. Early black and white photos show people in space clothes. الصور الأبيض في أسود القديمة بقى التقليدية البدائية بتظهر لنا الناس وهم لابسين ملابس عاملة ازاي. طبعا ما دام صورة قديمة أبيض في أسود يبقى أكيد الملابس دي كانت ملابس. برافو عليك. out. لا ما عنديش out of date يا مستر. old ما عنديش مستر. ancient ما عنديش حاجة زي كده. أمال عندي إيه؟ عندي old fashioned. يعني إيه old fashioned؟ يعني ذات طراز قديم. تمام. عندي التشويس بتاعتي كانت up to date حديث. عندي modern حديث. عندي old fashioned ذو طراز قديم. عندي most recent ذو طراز حديث أو الأحدث. most recent الأحدث. طبعا كان الرايت أو الكوريكت تشويس بتاعي كان old fashioned clothes ملابس ذات طراز قديم. تمام. برافو علينا. Let's go to question number 38. My grandfather was a strong space
in the importance of girls' education. بس قبل ما اجاوب السؤال ده عايز ادي ملحوظه صغيره كده، ناخد بالنا من الجمله. بيقول لي girls' education، واخدين بالنا الابوستروفي هنا قبل الاس ولا بعد الاس؟ برافو علينا، بعد الاس. هي مستر تفرق لو الابوستروفي قبل الاس من الابوستروفي بعد الاس؟ طبعا تفرق. هنا معناها تعليم البنات، لكن لو انا كنت حاطط الابوستروفي بتاعي قبل الاس يبقى معناها تعليم البنت. المعنى كان فارق طبعا، مش الجمله ما تكونش صح. يبقى نقول هنا girls education اللي هو تعليم البنات، الجمع المنتهي بحرف الاس. لما اجي احط البوسيسيف اس بتاعتي I just use apostrophe، بستخدم الابوستروفي بس بعد الاس بتاعت الجامعه بتاعتنا. يبقى نرجع تاني للجمله بتقول my grandfather was a strong space in the importance of girls education. جدي كان شخص مؤمن جدا جدا باهميه تعليم البنات. هل يا ترى هتبقى strong pioneer ولا strong believer ولا strong customer ولا strong stylist؟ انا سامع حد بيقول لي يا مستر في كلمه اسمها believe، يؤمن او يصدق، ومنها النون belief اعتقاد او تصديق او ايمان او عقيده، وفي نون تاني اللي هو believer مؤمن بالشيء. هنا my grandfather was a strong believer، جدي كان من الاشخاص المؤمنين بشده باهميه تعليم البنات. جميل جدا. Let's go to question number 39. It's not wise to space on making the same mistakes again and again. ليس من الحكمة space إنك تعمل نفس الأخطاء بتاعتك مرارا وتكرارا. هل يا ترى هنا هقول insist on ولا insistent on، law on، lawyer on؟ لازم نركز. phrasal verb اسمه insist on، يا ترى كان معناه ايه insist on؟ برافو علينا، يصر على او يصمم على. وكان في insist that. الفرق بين insist on و insist that، insist on followed by a noun or a gerund، but insist that followed by a complete sentence. طب في كلمة كمان يا مستر اسمها persist، لكن persist معاها preposition in، يبقى في عندي insist on بتساوي persist in بتساوي insist that، ولكن الفرق في حرف الجر او الفرق في الناون او الجيرند او السنتنس. that should be after، لازم تكون بعد اي واحده منهم. يبقى عندي insist on بعدها noun او gerund، persist in بعدها noun or gerund، وعندي insist that بعدها جمله كامله. Let's go to question number 40، وده طبعا our last question today، اخر سؤال عندنا النهارده واحنا بنراجع Unit 1 و Unit 2. question بيقول he is a promising poet who writes God. ده شاعر واعد بيكتب God space. عندي كلمة poem، poetry، poet and poetic، 4 كلمات مشتقات لكلمة واحدة. الأولى كلمة poem، سامع حد يقول يا مستر دي قصيدة، وpoetry ده الشعر نفسه يا مستر، وpoet ده شاعر، poetic دي adjective معناها شعري متعلق بالشعر. لكن هنا يا مستر اخد بالي من adjective، عندي كلمة God، هل قبلها any article؟ هل قبلها لا يا مستر مفيش. يبقى انا عايز بعد الادجكتيف uncountable noun، اسم لا يعد. برافو علينا، انا سامع حد بيقول لي يا مستر هتبقى God poetry. طيب لو انا حطيت قبل كلمة God the article حطيت الاداة هقول a God poem، قصيدة جيدة، لكن هنا اقول God poetry، شاعر جيد. ده كان آخر سؤال معانا في حلقتنا النهاردة. أشكركم طلاب الأعزاء، أتمنى أن تكون الحلقة مفيدة ليكم جدا. على وعد إن شاء الله بلقاء الأسبوع الجاي مع Unit 3 Unit 4. راجع كويس قبل الحصة علشان تجاوب معانا. جهز النوتس بتاعتك وجهز أسئلتك علشان نتلقى أسئلتكم ونجاوب مع عليكم إن شاء الله، ونكون مع بعض حتى يوم الامتحان بإذن الله. نلقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرستنا.